السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ صحه مزيان؟ كلشي بخير. نتمنى ان شاء الله تكونوا في احوال طيبه. كيف كتشوفوا هنايا البنات، انا بغيت ندير معكم واحد الوصفه، وصفه العشاء او الغداء. الاكثر هي العشاء زوينه وسهله، ما فيهاش تماره ولا شي حاجه. المهم انا غادي ندير معكم الكيش مول كبير بصدر الدجاج. المهم خليكم معايا البنات. هنايا انا كنت درت في المقله شويه ديال الزيت حتى سخنات. دابا زدت عليهم واحد جوج ديال البرويات كبار. ممكن ديروا البصله العاديه، البصله البيضاء ولا البصله الحمراء، بونو كيف كيف. المهم انا كان عندي البورو وحبيت ندير البورو. هنايا كيف كتشوفوا البنات كان عندي الصدر ديال الدجاج، كان عندي في الفريغو، حيت انا دائما كنديرو في الفريغو. وكنت زربانه عليه وجبته درتو غير شويه في الميكروند وكملت عليه هكا، فرتو باليد ديالي. غادي نزيد على ديك البورو او البصله، نزيد عليه هاد الصدر ديال الدجاج. وغادي نخلط هاد الشيء كلشي وغادي نخليه حتى يطيب. صافي هنايا كيف كتشوفوا من بعد ما طاب، صافي دخلوا الطياب. زدت عليه ملعقه ديال الخرقوم، ملعقه صغيره ديال الخرقوم. وغادي نزيد البنات هنايا واحد ملعقه صغيره ديال سكنجبير. غادي ندير شويه ديال التوابل ديال الدجاج، كانوا عندي جبتهم معايا من المغرب. نزيد معهم التوابل ديال الدجاج. وغادي ندير شويه ديال الثومه غبره. غادي ندير البصله اليابسه. وغادي نزيد عليهم شويه ديال الكوزه المطحونه. غادي ندير واحد طامه ديال الزعفران، عندي كنور ديال الزعفران، غادي ندير فيه واحد. عندي صلصه الصوجه، غادي نزيد شويه، ندير واحد معلقه كبيره ديال الصوجه. وغادي نخلط هاد الشيء كلشي، غادي نخلطو مزيان. من بعد ما خلطت كلشي مزيان، دابا انا غادي نزيد واحد العلبه ديال الشامبينيو او الفطر المعلب. غادي نزيدو عليه، وغادي نزيد عليه الزيتون مقطع. او كالعاده المتتبعات ديالي اللي كيعرفوني من ديما، انا ديما كندير الربيع كنقطعو كنخلطو شويه مع الثومه، كنطحن معاه الثومه. من بعد غادي ندير لكم بالفيديو خاص به. كندير معاه الثومه وكنديرو في الفريغو. ملي كنحتاج كندير شي وصفه كنحيد المقدار اللي بغيت ندير وكنديرو في الوصفه ديالي. دابا انا هادشي كلشي انا غادي نخلطو. في هاد الساعه كنت كنطيب الماء، درت الماء طايب وغادي نزيد عليه الماء طايب وغادي نخليه باش يعقد شويه. غادي تشرب داك المرق ديالو. هنايا البنات من بعد صافي ما خليته شويه حتى كيف كتشوفوا راه عقاد، بقى فيه غير شويه ديال المرق، غير شويه وصفيه. المهم دابا انا غادي نزيد لا كريم
الكريمه ديال الكوزينه او كريمه باراكوسينار، الكريمه ديال الطبخ. وماشي بو ضروري البنات غادي تزيدوه، كاين الناس اللي ما كتعجب لهمش وماشي بو ضروري غادي تزيدوه، ممكن غادي تخليوه غير هكا وحتى يتشرب شويه. المهم يزيد غير شويه وغادي ديروه، غادي تصبوه تكبوه في الاخر في العجينه اللي عندنا، وغادي ديروا من فوق منه الكيسو او الفرماج. ماشي بو ضروري زعما ضروري غادي ديروا لا كريمه. كاين اللي كتعجب لهم وكاين اللي ما كتعجب لهمش. دابا انا كتعجبني حتى الراجل اللي كتعجب له ما عندناش المشكل، انا غادي نزيد شويه ديال الكريمه من فوق منه. البنات محاليه الفيديو ملي كنت كنكب هذاك الكريمه. المهم البنات انا عندي هنايا العجينه المرمي اللي كنقولوا لها بالعربيه. المهم كل واحد كلشي كيعرف يديرها. دابا انا عندي هنايا العجينه درتها في المول وتقبتها، غادي نهز هاد الحشوه وغادي نكبها عليها وغادي ندير من فوق منها الفرماج وغادي ندخلها الفران وغادي نشوفوا الشكل النهائي. ضروري البنات خصكم تقبوا بالفرشيط العجينه ديالنا باش ملي ندخلوها الفران ما غاديش تنفخ لينا، يعني غادي تجي الشكل ديالها بيرفكت، تجي زعما الشكل ديالها مزيانه. صافي دابا انا درت الفران سخنته على 200 درجه. دابا غادي ندخلها نشعليها الفوق لتحت، ندخلها الفران وغادي نشوفوا الشكل ديالها النهائي. دابا البنات هذا هو الشكل ديالها النهائي. كنتمنى تشجعوني وبصحه